السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلبي، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكون كلكم بخير وصحة وسعادة. كل سنة وانتم طيبين. العيد خلاص على الأبواب، وكل بيوتنا مليانة دلوقتي ريحة كحك وبسكوت وبيتي فور. الأغلبية يعني اللي بيخبز، يعني في ناس كتيرة بتشتري، بس برضو في ناس بتخبز في البيت. بيوت كلها جميلة وعمرانة، يا رب دايما بالخير. زي ما انت شايفة البيتي فور بيتكلم عن نفسه، دايب وناعم زي الفل. خلينا المهم الاول، البيتي فور الدايب الناعم بتاع العيد هتعمليه بطريقة سهلة وبسيطة معايا، بمكونات سهلة، ومكون بس هتضيفيه على الزبدة هينقل معاك البيتي فور بتاعك لحتة تانية خالص، وهتاخدي منه نتيجة حلوة جدا. دلوقتي هقولك المقادير بالجرامات وبالكوباية. ده المكون اللي انا هضيفه، بضيف معلقتين سمنه بلدي على 750 جرام زبده، يعني ما يعادل 3 كوبايات ونص زبده، عليهم معلقتين سمنه بلدي. تمام، عشان يبقى كده بالكوبايه وكده بالجرامات. تمام، هنضرب فيهم كويس قوي. بعد ما تضربي الزبده، والزبده تكون بدرجه حراره المطبخ بتاعك يعني. تمام، هنضرب فيهم. عندك بقى مضرب كهربائي تمام، عندك عجان تمام، هيديك. المهم تضربي، تسيبيهم تضربيهم شويه كده لحد لما يبقى فاتح معاكي. هنا حطيت كوبايه ونص سكر زي ما انت شايفه، يعني ما يعادل 300 جرام سكر، لان ده مقدار الكيلو، ده مقدار كيلو البيتي فور. تمام، بصوا بقى كريمه ازاي، بقى لونه ابيض كده وتحفه، ولونه كريمي وتحفه جدا. هنا بقى هحط 2 صفار بيض مع بيضايه كامله. هتقولي ليه صفار البيض؟ بقولك انا حاطه صفار البيض لانه انا كنت عايزاه دايب وناعم شويه. لو انت عايزاه حبه مقرمش ممكن تحطي يعني بيضتين كاملين بس وخلاص، مش محتاجه ان انت تحطي اكتر من كده. اللي بحط فيه ده فانيليا، عشان ما حدش يقول لي ايه العلبه دي العلبه دي فانيليا. تمام، حطت الفانيليا مع البيض، وتحطي البيضه بيضه وتخفقي كويس قوي لحد ما تختفي قدامك، وترجعي تحطي البيضه التانية. خصوصا العرايس اللي لسه متجوزين ونفسهم يجربوا، يا ريت تجربي. لو هتجربي اول مره جربي في كوبايتين دقيق، ما تجربيش في حاجات كبيره يعني، عشان تطلع معاك النتيجه حلوه ومرضيه. هتعمليه عادي في البيت، والله ما بياخد وقت خالص، ما خدش وقت معايا خالص. هنا ذره ملح على كيلو الدقيق. الدقيق ده خاص بالكحك والبسكوت. تمام، انا كنت جايباه من السوبر ماركت، هو موجود طبعا عند العطار موجود، وعند السوبر ماركت موجود. فانت عادي هتجيبيه من اي مكان انت عايزاه، هتلاقيه يعني متوفر كتير قوي في الهايبر وعند العطار. هنا بعد ما عجنت العجينه كويس، احنا ما عجناش قوي يعني، انا على قد ما لميت بس الدقيق. هنا بقى يعني ده اختبار للعجينه، ان العجينه تبقى معاكي نظيفه. لازم تكون ايديك نظيفه، لما تعرف العجينه ناجحه تبقى ايديك نظيفه، والعجينه نفسها ما بتلزقش. لو بتلزق هتتعبك، لكن لو ما بتلزقش زي ما انت شفتيها كده هيطلع معاكي نتيجه تحفه. ده برضو كيس حلواني، هتجيبيه من عند خامات الحلواني اللي موجود، وقولي له عايزه القمع بتاع البيتي فور، هو مخصوص للبيتي فور، هو هيبقى عارف. هنا شكلي بقى براحتك زي ما انت عارف، زي ما انت عايزه خالص. انا بحب اشكل الوردات، انا بحب شكل الوردات ده اكتر يعني. هنا شكلت كده زي ما انت شايفه، وعادي هتسويه. طريقة التسوية أهم حاجة، التسوية كمان عشان خاطر احنا بننسى. طريقة التسوية عموما في المخبوزات عموما، للبسكوت وللبيتي فور، هيبقى درجة الحرارة يا 170 يا 180، ما زيدش عن كده. لو هتقولي لي بوتاجازي ما فيهوش درجة الحرارة، مش مكتوبة على البوتاجاز واتمسحت مثلا، او البوتاجاز عندي قديم، هقول لك طب هدي النار، ما تخليش النار عالية. تمام، يعني هدي النار عشان الحاجة تطلع معاكي مستوية وحلوة. وتحطي في الرف الوسط، ما تحطيش تحت قوي ولا فوق قوي، تحطي الرف الوسط ده، وتروح حاطه عليه الصواني بتاعتك. هتستوي معاك الحاجه على نار هاديه. اهم حاجه برضو السوا، لان في ناس تعمل وتخدم الحاجه وتبقى زي الفل معاها، وفي الاخر بعد كده في السوا تبقى مش كويسه، او تطلع منها او تتحروق، او ما تاخدش بالها. فانت هدي النار وبشر الحاجه، وروحي وتعالي عليها كده، ما تسيبيهاش. طبعا طريقه التزويق زي ما انتوا عايزين، ده براحتكم. انا عجبني الشكل ده فحبيت ازوقه. زي ما انت شايفه بوريكي طريقه التسويه. بص انا مطلعاه من الفرن، بوريكي طريقه التسويه، كان زي الفل. تمام، هنا بقى الزواق اللي انا بحطه بقى جوه البيتي فور نفسه، اللي هي المربى، الشوكولاته، وهنا حبه مكسرات كده، يعني طحنتهم وخليتهم كده على جنب. هو بياخدش معاكي وقت، انت بصي في ساعة زمن هتلاقي نفسك عملتي الكيلو ده وظبطت الدنيا وبقي زي الفل. وايه كتير يعني، الكيلو ده اصلا عامل لي كمية ما شاء الله اللهم بارك،
كتير قوي، غير لما تروح تشتريه من بره بصراحه بيبقى الكميات قليله جدا والسعر عالي قوي، مش عارفه ليه. لكن هنا الكيلو ما شاء الله بيبقى بركه وبيديكي حاجه كتيره. بصي زي ما انت شايفه الشكل بتاعه كده بيتكلم عن نفسه، والله تحفه، والطعم مفيش احلى من كده. بصوا دايب دوب، احلى نتيجه هتاخديها للبيتي فور الدايب بتاع العيد زي ما انت شايف. يا رب يكون الفيديو عجبكم. السلام عليكم ورحمه